السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. هذا عبد الحاكم نعيم يحييكم. درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس اكسل. أمامنا تمرين جديد في برنامج الاكسل. عندنا هنايا سكون ابل لي بريفيزيون، عندنا لي موا دو جونفي جوسكا جوان. هنايا ديجا سيزيت كما العادة، وذلك لربح الوقت لأن عندنا بزاف ديال الأسئلة خصنا نجاوبو عليهم. بالنسبة للتنزيل ديال كل تمرين غادي إن شاء الله تعالى نعطيكم واحد الفيشي فيه لونسومبل ديال لي تيب اللي كنشرح دابا اون فيديو. نبداو على بركة الله. دابا ديجا كي قلت لكم راه كتبت باش نربحوا الوقت. غير واحد الملاحظه بالنسبه مثلا الا عندي بار اكزومبل بحال هنايا عندي جونفي فيفري مارس الى اخره حتى لجوان. في الاكسل عندنا واحد لا فونكسيون زوينه بزاف، هو بالنسبه لاسيزي. مثلا تنكتبوا حنا غير جونفي بوحدها، كنكليكيو كنديروا لا غوكوبي دو فورمول حتى البلاصه اللي بغينا. ميم شوز مثلا الا عندنا مثلا بروميير سيمستر مثلا وعندنا دوزيام تروازيام الى اخره، تنديرو غير لا غوكوبي مثلا. ميم شوز اللي عندنا دي نومبر سكسيسيف، مثلا عندنا واحد، الا درنا واحد دابا درنا ليها لوكوبي غيعطينا واحد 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 واحد. دونك الا بغينا واحد جوج، دونك الا بغيناهم بالترتيب غنكتبو واحد جوج وغادي نمشيو نسيليكسيونيو ونغوكوبيو ونتمو غاديين انسي دو سويت. دونك هاد لا فونكسيون زوينه بزاف في الاكسل، هي لا غوكوبي ديال لا فونكسيون ولا ديال كونتوني سيلول باش يعني كيسهل عندنا لاسيزي. كما كتلاحظوا ما بين ا و بي خصني ندير ان دوبل كليك باش نوغمونتي لا لارجور ديال لا كولون بريفيزيون. هكا غنكون ندوز نجاوب على الاسئله واحد واحد. دونك رومبلير لو طابلو، on a déjà rempli le tableau. Question de élargir automatiquement toutes les colonnes. بالنسبه pour élargir automatiquement toutes les colonnes، donc la colonne هي هذه، c'est-à-dire A B C D ainsi de suite. Donc élargir automatiquement، donc غنسيليكسيونيو A ونتم غادي حتى لاش حتى لاش. الا قلت لها سيليكسيون يعني راه غتمشي تسيليكسيوني بفليش كحل، ماشي زائد بيضاء. الا درتي زائد بيضاء وبغيتي تكبر راه يكبر لك غير واحد، يعني ما غتحكمش في لي كولون كاملين. خاصك تسيليكسيوني بفليش كحل، غتكليكي وتم غادي في وسط لي زانتيتيود الكولون، تتسالي لي زانتيتيود الكولون ديالك، عاد تعطي واحد لارجور لواحد فيهم، تتعطى لونسومبل دان سول كود تلقى وحده. اللي كتلاحظوا كلهم كيكبروا ولا كلهم كيصغروا على حساب القد اللي عطيتي لواحد فيهم. calculer le total de la cellule H2 et recopier le résultat vers le bas. غادي نقلبوا على H2 اللي هي هذه، غنكليكيو فيها وغادي نحسبوا لو توتال. لو توتال سيتادير غنخدموا بلا فونكسيون سوم. غنمشيو ديريكتومون غنختار سوم، وكي كتلاحظوا كيعطيني ايغال سوم اونتر بارونتيز من لا بلاج بي 2 حتى لا بلاج جي 2. غندير انا غير اونتري، غادي نكليكي ونغوكوبي لا فورمول ولا دوبل كليك فيغ لو با باش يعطيني لونسومبل ديال لي توتو اخرين ديال لي بريفيزيون اخرين. 4. Calculer le total des charges de la cellule B8 et recopier le résultat vers la droite. Total des charges. Total des charges يعني أي حاجة صرفتها. دونك غادي نكليكي هنايا ديال شاك موا، غادي نخدم نيت بلا فونكسيون سوم اونتري، اي غادي نكليكي وغادي نغوكوبي لا ريزولتا فيغ لا droite. فوالا أنا حسبت لا سوم ديال لي شارج. 5. Taper dans la cellule E1 l'intitulé pourcentage des achats de marchandises par rapport au total général des charges, puis recopier la formule vers le bas. Prévoir la notion de référence absolue. Donc هنا غادي نمشيو نشوفوا لو pourcentage. أول حاجة كنلاحظوا أن دابا حاليا الجدول نحاولوا نصغروا شوية لازوم. علاش؟ وذلك باش يبين لي يعني فين نسيزي مثلا pourcentage. من بعد لا سيزي بورسونتاج غادي نبغي نحسب لو بورسونتاج، سيتادير لو بورسونتاج ديال اش؟ ديال هاد لا كولون توتال كل بريفيزيون. دونك غادي نكليكي هنايا لا فونكسيون كيفاش كنديرو نحسبو لو بورسونتاج، يعني كنديرو ايكال، كنحلها بارونتيز، كناخدو هاد لو مونطون ملتيبلي بار 100، هادي قاعده كنسد لا بارونتيز، كنديفيزي بار هاد لا سوم جينيرال اللي هي 47000
1400 غندير اونطري غادي نكليكي ونغوكوبي لا فورمول فيغ لو با بهاد الطريقه غادي نقص لي ديسيمال نحيدهم كاع نخلي غير يعني نحيد لي شيفر ابخي لا فيرغول وكنلاحظ مثلا عندي لاشا د مارشونديز كتشكل 24% عندي مثلا الديبلاسمون كتشكل 7% عندي شارج بيرسونيل كتشكل 39%. المهم المونطون توتال ولا توتال ديال الشارج كيشكل ليا 100%، يعني لا سوم ديال هاد لي بريفيزيون كاملهم. Ndouzo, insérer une ligne avant la ligne 2 et taper dans celle-ci ce qui suit. بينا نزيد واحد السطر ولكن قبل اش قبل لا لين 2 غنسيليكسيوني لا لين 2 غادي ندير كليك دغوا وغندير انسيري غادي يعطيني واحد لا لين قبل لا لين 2 بطبيعه الحال. في هاد لا لين قال لي طابي سو كي سوي دونك غنكتبو في لي بريفيزيون هنا بلاصه بريفيزيون غنديرو فونت غندخلو هاد لي شيفر ديال لي فونت. مثلا في جونفي عندي 8000 درهم ديال لي فونت 6200 درهم ديال لي فونت 10500 درهم هنا عندي 7000 مثلا شاك مو عندي ان مونطون عندي 8500 عندي 9540 فوالا دونك عندي هنا توتال سيتادير لا سوم كي درنا نيت كالكولي توتال دي فونت دون لا سيلي اش 2 هو هذا اللي غندير دروك غندير اونطري انا حسبت لو توتال دون لا سيلي ا 10 تابي لا جيتي لو ريزولتا. دونك قبل ما ندوز لهذا السؤال غنحسب لو بورسونتاج ديال هادي دونك حتى هي غتعطيني 100%. دونك اشنو غادي ندير غنديرو ايكال اونتر بارونتيز كناخدو هاد لا سوم فوا 100 تنسد تنديفيزي بار لو ميم نفسو ندير اونطري 100% كتعطيني 100% بطبيعة الحال. علاش؟ حيت عندي غير فونت عندي توتال واحد ديال لي فونت معنديش بليزيور. نمشيو لا كيستيون 8. dans la cellule A10 tapez l'intitulé résultat puis calculez dans la cellule B10 le résultat vente moins total charge. ensuite on copie la cellule vers la droite. donc غنمشيو هنايا غادي نطابيو résultat donc résultat pardon قال لي dans la cellule A10 ماشي جي dans la cellule A10 يعني هنا غنطابي لا résultat pardon résultat voilà. وقال لي dans la cellule B10 résultat ديال لي فونت moins total charge غنديرو نكالكوليوها ايكال نشدو لي فونت moins total charge entrée et puis recopier la résultat vers la droite. voilà on a recopié le résultat vers la droite. Puis il y a la question 9 saisir de G1 à L1 les intitulés maximum, minimum, moyen. On clique, dire maximum, minimum, moyen. بطبيعة الحال غنحاول ما امكن نصغر لا زوم باش يبان لي الطابلو كاملو. دونك غنحسبو لو ماكسيموم en utilisant l'assistant fonction. calculer le maximum de charge dans la cellule J2, le minimum de charge de la cellule K2, le moyen de charge de la cellule I2, puis recopier vers jusqu'à la ligne 10. يعني غادي نحسب بطبيعة الحال غندير لا فونكسيون maximum égal max كنحل لا بارونتيز ندير لا سيليكسيون من جونفي تال جوان entrée puis on recopier la résultat vers le bas. le minimum égal min تنحل la parenthèse من janvier تال juin entrée puis on recopier vers le bas. la moyenne égale moyenne la parenthèse sélectionner jusqu'à juin entrée. انا حسبت la moyenne voilà
هكا غنكون يعني ساليت الشق الاول ديال هذا التمرين. تسناوني في الشق الثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.